بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله. جزاك الله أحسن الجزاء. كلا كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سبحان الله. ما شاء الله. نعم ما قلت. حلوت. إن الأبرار لفي نعيم. جزيت خير. وإن الفجار لفي جحيم. سبحان الله. يصلونها يوم الدين وما هم عنها لله دره قارئا. وما أدراك ما يوم الدين. الله ما شاء الله. ثم تقبلوا منا غاية الشكر وفائق الاحترام. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبحان الله. الذي خلق
والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. تبارك الله. يا سلام. سبحان سلام. أحسنت وأجملت. بارك الله فيك. بارك الله في عمرك وعلى والديك. إنه يعلم الجهر وما يخفى ما شاء الله. ونيسرك لليسرى سبحان الله. صدق الله العظيم. جزاكم الله جزاكم الله أحسن الجزاء. أعد يا شيخ سبح اسم ربك.